يشوفها متألمة وروحها كانت فاطمة على ذاك اليوم ما نضت لبد عين انت للروح من تروح وفاتي الزهرة ما تعيش بعديش حياتي عردك وياك بليات مدية على عهد دينك يا حامل حمى على عهد دينك يا حامل حمى على عهد وريحة بيد والدمع عن وقت موادعي علي تحت عيشي وتنزل سامحته الذي يحب تصبحت وهذا لي آخر نفس ديما كل شبعانة من قبلة زهرته آخر الفاس يروح ناس بشيانه حضن أبو حسين ووفت عين حنين ما تسينا يا ولاد بشي على عجل على عهد دينك يا حامل حمى على عهد دينك يا هلا من رجال من دفن يطحن بروحه طحن من رجال من دفن يطحن بروحه طحن رجع يتعثر ولا سنه مشيته يا علي رجع يتعثر ولا سنه مشيته ما دفن امي دفن بالغربة وطن الناشي في موطن اخويا وما حكيته تقطع السيوف بالطوف اشوفه يوم الجراح واذا راح اعوفه ميت حسين على دين فآبت وزند الغيظ يقدح في الحشا تعثروا بالأذيال مثنية العطف وجاءت إلى الكرار تشكو اهتضامها ومدت إليه الطرف خاشعة الطرف أبا حسن يا راسخ الحلم والحجا يا ساعد الله الإمام المرتضى بعد وجاوزوا الحد بلطم الخد كادت بنفسي أن تموت حسرة فأسقطت بنت الهدايا وحزنا جنين هذاك المسمى محسنا يا قلب ذوب وهل يا دمعي يا دمعي على الصاحة يفض انكسار يا على الصاحة يفض انكسار يا رضيلعي باب من جذوع وثقيلة وزن لو هوت للقاع ترجنها رجن طبقت على ام الحسن طبق الجفين يا ساعد الله الحسن وحسين من شافه وامهم نسل ياسين صاحوا يا يمه وين تردين
يتامى نظل احنا وذليلين، بنت من أم من حليلة من، ويل لمن سن ظلمها وأذاها. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. عجل لوليك الفرج في عافية. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اكشف هذه الغمة عن هذه الأمة. اللهم ادفع هذا الوباء وهذا البلاء بحق الخمسة أهل الكساء. باسم مكتب سماحة الشيخ آية الله العظمى الشيخ بشير، نشكر العتبة العلوية المقدسة وخدمة أمير المؤمنين والسادة العلماء وشيوخ العشائر وخدام الحسين وكل من حضر في هذا الموكب، وإن شاء الله القبول والعودة في كل سنة وعام سالمين غانمين لا فاقدين ولا مفقودين. سماحة آية الله العظمى الشيخ بشير النجفي، اللهم أدم ظله الوارف، اللهم احفظه وجميع علمائنا الأعلام، تقبل منهم هذا العمل بأحسن قبولك. وإلى أرواح علمائنا الماضين، إلى من مات على الإيمان، أرواح الشهداء ومن مات على ولاية أمير المؤمنين، الفاتحة مع الصلوات بأعلى الأصوات.